السلام عليكم la famille، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبافضل الاحوال. اليوم الخوت واحد الفيديو اللي جا على غفله. هند دابا طلعتني فوق السطح، قالت لي قطع لي شوية ديال الشيبه، وفكرت انا من شحال هادي انني ندير ليها مقلب ديال اعتزال اليوتيوب. ما عرفتش الخوت هاد الفيديو كيفاش غيجي. طلقت الفيديو spontané وحق الله ما كذب عليكم، ودرت ال intro بحال ما هكذا. غادي نهبط انايا، راه كطيب في الفطور، غادي نهبط غادي ن installer كاميرا في شي بلاصة تما وغنخلي الفيديو مطلوق وغنشوف الفيديو كيفاش غيجي. ما عرفتش انا كيفاش غيجي الفيديو، ومقبلوا علينا الخوت كيف ما جا الفيديو. وهذا ما كاين. دابا غنقطع الشيبه، يا بسم الله. ها هي الشيبة الخوت، والله ما عرفت شحال غنقطع لها. انا قطعت لها هادشي ديال الشيبة الخوت. صافي سيري دابا انا عندك كيجيني البيض بالخليع. لا لا، شوية شوية صافي. بغيت غنديرو انايا بالمخ، نتايا ما خاص تجرب تذوقو بالمخ، انا واعر. لا لا، ما كناكلش المخ انا، الحمد لله ملي وليت كناكل الحولي. راه شوية شوية بغيتي. يلاه زيد هين. حطيت الموس تما. ما كاينش الموس. هو ما شوية. هادشي باش خايبة. وترى فقت هو مدقدق ومدقدق لواحد الدرجة ما يمكنش. شنو خدمتي البارح، رجلين ولا؟ انا كنخدم كلشي في دقه، انا ما كنخدمش، ما عنديش programme. اخويا هادشي اللي كدير لراسك انا مالي. واش انا اللي كندير؟ كتمشي كتريني يومين بلاصة، تمشي تخلصو وتجي بحال هكا، تمشي تزرارة وتجي. تمشي تخلصو وما تبقاش تمشي، تمشي تخلصو وما تبقاش تمشي. صافي هاد المرة ان شاء الله. عاش من ديما. والله الا قلت لك والله صافي وحق الله راه كنتريني. ما قالهاش لك؟ كي كنجي قلت لي راه كنجي نخلص شهر وكنتريني فيه يومين وما بقاش نجي. شحال دابا راه مخلص شي 4 شهور اللي مخلصها. اخويا هادشي مسكين كبير. ناكل ناكل. كولي معايا شوفي. صافي مع انا كل انا شوية غاش انا عارفه. بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع هي. طارق كبير. بغيت ندوي معاك في واحد ال plan، بغيت ناخذ الراي ديالك. حاليا ما عرفتش واش غتجي اليوم ولا لا. انا دابا كنقول لك دابا موضوع وتمشي قلتي لي حالان، حنا راه شوية غنصوريو لها. بسم الله. انت ما تسوليش ليها دابا. واخلي بلاتي. يا خويا سير دابا طلقي. تصوري السيدة مسكينه الصباح هذا باغا تعانكشيها. انا كنت كنفكر حالان مع ولاد. ما عرفتش شكون ناعسه، ما عرفتش شكون. ناعسه عارفه حالان ما عرفتهاش. باش نعرف ما كانش داخل الواتساب راه ما غاديش. باش نعرف واش شي قالت لي الثلاث ولا الاربعاء ولا الخميس. وقت ما جاتش مرحبا بها حنا راه الدار دار. لا باش نعرف باش لا كانت غتجي غنعرف نجي باش ما نخرجوش. يعجبها السطح ديال السطح جلسه الفوق. قالت لي انا بغيت غادي نجي عندكم نبات في السطح. صافي دابا انا باغا ندوي معاك. صافي. وحيد اللي قلت التليفون هنا. انت ملي كتشد التليفون. شد تليفوني. التليفون دارو ال charge، دارو ال charge انا كنديرو ال charge. لا صافي غادي بيك. لا نتواصل به. هادشي باش ما انت ديما كتشد. دابا شوف. بغا نقول لك واحد ال plan مهم ديال بصح. ملي كنت عند السيد البارح في la salle، هو معايا، قال لي راه خاصني شي واحد يخدم معايا وداك الشيء. قال لي ما كانش تخدم معايا. يا مرحبا، قلت ليه شحال تعطيني؟ قال لي يعطيك 2000 درهم. قال لي ضرب معايا 3 شهور نزيد 500 درهم، 2500 درهم، فهمتي؟ قلت ليه شوف، يصبر عليا. قلت ليه فهمتي، قال لي واحد يومين 3 ايام نفكر ونرد عليك. وانا ما كذبش عليك، يوتيوب طلعت لي في راسي. يوتيوب طلعت لي في راسي بحال ما كنقول مبقاش عندي داك الشغف ديالها كما الاول. اش بان لك؟ اش بان لي انايا؟ شفت يا خويا اللي غادي يعجبك نتايا، ماني انا غادي ندخلك فيه. باغي نعتزل اليوتيوب صافي بصفة نهائية. وعلاش السبب؟ ابي مبقاش راشقه ليا انا. كنتي كتحلم صافي نعسي فقتي. شي حلم؟ كنتي تخربق. دابا شي كنقول فلوس تخربيق انا. ماشي تخربيق وماشي تخربيق، يعني هذيك خصوصية ديك نتايا غتبتدي غتبغي يعني سبحان انا ما عرفتش كيف طيبين جابين ولا طيبين جابين، هادشي علاش ما سخون ما والو. والله حتى جابين. شوف انت يا خويا. اش بان لك انا؟ علاش انا اي حاجة كنتشاور معاك الراي ديالك، حيت حنا بجوجنا كنساوي واحد. اش بان لك تي؟ اخويا نقول لك انا الراي ديالي ما يعجبكش ولا تولي انت ما عندكش. هذاك الراي اللي ما كيعجبنيش هو اللي بغيتو انا. بالعكس. ماشي كنبغي العكس، بغيت نسمع الراي ديالك انت. انا الراي ديالي لا صار اخويا نشوف نتايا، حيت نتايا كنتي كتقولي انا ما نمشيش نخدمش في la salle. ما عارف، ما بقيتش حامل les salles، كنلقى فيهم المشاكل بزاف ديال العراقيل، ولكن يوتيوب طلعت ليا في راسي. ما كذبتش عليك، ياك شحال من مرة كنت باغي نحبس، ولكن دابا غنحبس بمرة. ها نقدر نجي ندير فيديو نقول لهم خوت كنشكركم بزاف على الدعم وداك الشيء. اش بالي معايا فيه ولا لا؟ ما عنديش مشكل، اللي بغيتي معاك. المهم نقول لهم خوت انا صافي قررت انني غنحبس. الحقيقة غنقولها لهم. اش بالك؟ انا صدمتيني. ما صدمتش، كل لعبه كتاكل. وخويا ما ناكلش، واش حتى ناعس؟ دابا هادشي ديما عندك الضحك، ديما كتضحكي ولا كتشوفيا مفقوس وكتضحكي. وكان مفقوس مع شي الانسان كيكون مفقوس اللي كتجي شي عكوسات مع شي حاجة وكيمنع عليه الواحد، ولا شي خدمة ما كتكتبش ليه ولا شي حاجة. اما انت بغيتي تحيدها بالاذن ديالك نتايا، راه ما عندكش علاش غادي تفقس الا ما صدقتش داك شي حاجة. الانسان واش انت حيدتي يعني غتكون انت فرحان بالارادة ديالك، علاش غادي تفقس؟ انا شوف انا ما تفرقي. عندك القناة ماشي؟ القناة خلفها انا وياك، اما القناة انا لي اش غادي ندير بالقناة؟ انا ما عنديش مشكل، انا نبان ولا ما نبانش ولا فهمتي، يعني انا ما عنديش مشكل. اما الناس كيتفرجوا فيك انت وكيعرفوك انت، انا القرار ديالي يعني الفكرة ديالي انايا وصافي، هي انك تكمل. دابا انت بغيتيني نكمل في يوتيوب ولا بغيت نحبس؟ بحال بغيتي تبزع عليا دابا انت. لا ماشي نبزع عليك. وياي انا الفكرة ديالي. الفكرة ديالي شنو هي. انا ما ندوزش على شي حاجه، انا ما كندوزز عليك، انت كدير داكشي بالارادة ديالك. وانت ما فهمتش انا، حيت دابا قلت لك باغي نعتزل، قلتي لي انا الفكرة ديالي ما تعتزلش. صافي اخويا اعتزل. انا قلتي لي انت تشاورتي معايا، انت اللي جبتي معايا الموضوع، قلتي لي انا بغيت نعرف الراي ديالك. انا ملي وليت بغيت نقول الراي ديالي وليتي كتقول كتحكمي فيا انايا. ماشي كتحكمي فيا. وراه بحال هكا. دابا انت القناة بغيتيها؟ انا ما بغيتهاش. نعطيك فابور، ما نقولك عطيني فيها بريال، ما عطينيش دريال. تضرنيش فيك الحق. كندوي معاك. ما عندي ما ندير بيها، وانا كاع بغيتي غتبيعها ليا باش تمسطني. دابا القناة ما بغيتيهاش، نعطيوها شي واحد من المتابعين. نتايا نعسي فقسي قلتي انا اش غندير، غنخرج من سميت باش كنت كتحلم. بغيتي اخويا تحبس يوتيوب حبسو، بغيتي ما تحبسوش ما تحبسوش. انت عندك متابعين زوينين، وشحال من واحد ملي كنتلاقى معاه خويا نور احنا تايقين فيك وكتعجبنا، كمل كمل. راه هذاك الانسان ملي كيتلاقى معاك راه خاصك تفرح، وانت كيبقى لك حتى هذاك نتايا. انا حاج كنتلاقى مع الناس اللي كيتفرجوا فيا الحرية ديالك واحد الفرحة كنحس بها ما يمكنش. انا قلت لك، اما بالنسبة لي انا بالنسبة لك بغيتي تخدم خدم، ما بغيتيش تخدم فيه. بالنسبة انك عندك خدمتك في الدار، شريتي PC la salle غتخدم فيه النهار كامل ولا نص النهار؟ نص النهار. نص النهار تخدم فيه، نص النهار انت خدام في دارك، انسان خدام في محله. الخدمة ديالي الاخرى ما غنحبسهاش. ولا بغيتي تحبسها وبغيتي تمشي تسقيتي ما عرفتش. بنادم راه خدام وباخر كيحمد الله ويشكره وجيت تخرج من كلشي. بحمد الله، الحمد لله وشكر الله. ولكن كندير شي حاجة اللي باغا نرتاح. انا يوتيوب كنت كنرتاح فيها، ولكن دابا ما بقيتش مرتاح فيها. مشكل انا ما عنديش مشكل. بغيتي تحبس الفكرة ديالي ربي كيفرق الارزاق. اسمع، كيفرق ربي الارزاق، ربي كيفرق الارزاق. مهما الانسان عنده قناة، شحال من واحد عنده قناة خدام فيها، غتخدم في la salle غتصور 50,000 ريال، غتصور 40,000 ريال، غتصور 60,000 ريال. في هذا الوقت راه 50,000 ريال راه تحيدها 500 درهم ديال الويفي، ها هي مشات بقات 40. بنادم هلا مرض خاص دواء، بغى ياكل، بغى يخرج، بغى يسافر، اشنو غادي تجمع منها؟ بغيتي بنادم عنده مستقبل، باغي يدير طوموبيله، باغي يدير مشروع، باغي يدير دار، باغي عنده بزاف الاحلام، شنو غتجمع منها؟ يموت يموت، يعيش اللي يعيش. الانسان يخدم هكا وخدم هكا، خدام في PC كمل في يوتيوب. بالنسبة لي انا يوتيوب حتى هو خدمة، وانسان كيضرب عليه تماره وكياخذ منه طرف الخبز، يعني انسان واكل منه شعر منه، الحمد لله كنحمد الله ونشكره. حتى يتقطع اليوتيوب ما يبقاش ديك الساعة انا باش انك حتى بغيتي يعني ديك الساعة راه ان الرزق صافي تحبس، الرزق من ديك البلاصة تقطع، ما حد ربي عاطي ديك البلاصة عاطيك فيها الرزق، رزقك كمل فيها. انا هذه الفكرة ديالي. ما بغيتيش تكمل يعني حتى الحرية ديالك انت عندك احلام، باغي دير دار، باغي دير طوموبيل، باغي دير شحال من حاجة، وحط راسك. انا ما غاديش اجي نكمل بعدا كاينه الماكلة ديالك. الخوت شي هين خاصني ندير لها شي مقلب هربان. خذي الصباح هذا ما مقلب ما خوكك ما عجبنيش، هادي ما تعصبتي، ما درتيش حتى شي réaction. وعلاش خوتي نتعصب؟ واش واحد قال لك انا ما باغيش نكمل ديك الحاجة وغادي ندير داك اللي خصك انت؟ خوت انا حاجة كنواعدكم شي مقلب، شوفي كنواعدكم شي مقلب هربان. انا حاجة اللي ما عجبتنيش هي ان قال لك غيمشي يخدم في la salle. واش خدام في يوتيوب وكيدخل طرف الخبز؟ يخدم في واحد ال salaire 40,000 ريال. بيني وبينكم، واش 40,000 ريال بنادم كيزيد يتطور باش يزيد من نعطيكم واحد حياته ولا كيزيد المعلومة. يرجع للور؟ نعطيكم واحد المعلومه، شحال هادي كنت خدام في يوتيوب الراسه، فهمتوني؟ وما كنتش مرتاح. علاش؟ كتعول على مره، كل مرة واش شحال كتجيك. فهمتي؟ ما تخيلوش دوك المبالغ الخيالية اللي كيشدها بنادم، ولكن الحمد لله ربي يسر ليا في واحد الخدمة اخرى غنخليها secret بيني وبين الله سبحانه وتعالى، اللي هي اللي مقاد بها اموري دابا الحمد لله، وغادي في واحد الطريق اللي زوينه. الحمد لله، الحمد لله ونشكرو. بغيت نوصيكم الخوت، ما عمركم تعولوا على حاجة واحده. ديما جوج. ديما جوج حوايج، ثلاثه، اربعة الحوايج، اربعة المصادر ديال الدخل. لا، جوج. الله يجعلك تبيع التليفونات في بلاصة اخرى، دير شي مشروع كروسه، شي واحد كيبيع بانينيات في شي بلاصه. لكن أربعين، لا ولا أربعين، كل غير جوج. المهم. جوج خدمات ما شديت هادي. ملي كيكون عندك راس المال، حيت الخوت هادي هي الطريقة اللي دابا تقدر تصوفي بها راسك. وكنواعدكم تسناو شي مقلب هربان، انا غتشد فيك الصناره.